محترفات دور. مرحبا، أنا زياد. للعالم ما بتعرفني، قررت أعمل سلسلة 30 فيديو، كل يوم جرب شغل. تابعوني، اعملوا لي follow لحتى تشوفوا الفيديوهات اللي جاية. فيني أحكي مع المدير؟ مع المدير؟ والله المدير هون حبيبي. لو يعني بدك تنطر لبكرة، اذا ما فيك انه ما في ساعة كثير. بعد نطرة منيحة رد ال manager قال يا اما تنين مثلا ممكن، بس اليوم صعبة، فخلنا نشوف محل تاني. مشي الحال قبله. كم حبة إجمالا بتنحط بقلب الوحدة؟ Perfetto. منيحة الكمية؟ بيبروني. هلا عم نتعلم كيف لازم نحط العجين بقلب الفرن. Okay، يعني ايد من ورا وايد بالنص تقريبا. أيوة، بس صارت هيدي باسفل الفرن، بقلب الفرن، هيدي بعد لا لازم نضل عم ندورها على الصيف كمان جنب جلدة وجنب تضل هنيك. هلا مين؟ معلمية. هلا هلا قطعتها يا بي. شو لازم نعمل هلا نقدمها للزبون؟ هلا بدنا نطبخ له اياهم، نقضي اياهم على الطاولة ياخذوا معه. طلبية جاهزة؟ ايه خلصت الطلبية، تفضل. Okay، merci كثير. يسلموا. شكر محل pistachio انهم استقبلوني اعمل هيدي التجربة عندهم، وصراحة تجربة كثير حلوة، انبسطت فيها. الصعوبة فيها كالعادة انه الوقفة قدام الفرن كثير مشوبة، درجة حرارة كثير عالية. وهيك بتكون خلصت تجربتنا لليوم. خبروني شو لازم اشتغل الفيديوهات الجاية، وما تنسوا تعملوا follow.